شو الصفات اللي بيتميز فيها الكاتب عن غيره من الأشخاص؟ هاي واهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد على تشانل سيناري. بهيدا الفيديو رح جاوب على سؤال بعثته فاطمة خلف بتقول فيه: كيف بتقدري تعرفي انه هيدا الانسان ممكن يكون عنده الموهبة؟ اولا يعني كتار اللي ممكن يكتبوا او يكون عندهم خيال بس ما عارفين يترجموا هذا الشيء، بس قليل بتكون كتاباتهم ممتعة او فيها شيء مختلف. او بمعنى تاني، شو الصفات اللي بتكون عند الشخص لنطلق عليه كلمة كاتب؟ سؤال حلو ومهم كتير يا فاطمة، رح جرب جاوب عليه بكل التفاصيل. كرمال هيك احضروا الفيديو للآخر، اعملوا سبسكرايب، ما تنسوا تكبسوا الجرس ليوصلكم نوتيفيكيشن بكل فيديو جديد بننزله، لايك إذا عجبكم الفيديو، كومنت إذا عندكم أي سؤال أو استفسار، وأكيد ما تنسوا تعملوا شير مع أصحابكم لحتى هن كمان يستفيدوا من المعلومات يلي عم قولها. لحتى جاوب على القسم الأول من السؤال، كيف بنعرف إنه الشخص ما عنده موهبة بالكتابة؟ ببساطة لما نقرأ شو كاتب وكيف بيكتب، وهل هالشي اللي عم يكتبه بيلمس مشاعر الناس؟ أسلوب الكتابة تبعه هل هو جاذب أو أسلوب اعتيادي وتقليدي؟ بس بدنا ناخد بعين الاعتبار إنه الكتابة هي نوع من الفنون، والفن مرتبط بشكل مباشر بالذوق العام. يعني اللي بيعجب بعض الأشخاص ممكن ما يعجب أو يلفت أشخاص غيرهم، ونص كاتب معين ممكن ينال إعجاب أو عدم إعجاب بنفس الوقت من أشخاص مختلفين. وهيدا الشيء صحي وضروري، لأنه تخيلوا معي لو كل الجمهور عنده نفس الذوق ببطل عنا إبداع وكرياتيفيتي، وبتصير النصوص كلها سوا تشبه بعضها. صحيح في أشخاص بتكون كتاباتهم ممتعة وفيها شيء مختلف، وبالمقابل في أشخاص عندهم خيال ولكن ما بيعرفوا يترجموا هالخيال على الورق. لازم تعرفوا إنه الإبداع هو خليط بين شغلتين أساسيتين: الموهبة اللي بتخلق مع الشخص، والموهبة ما إلها أي تفسير علمي ولا إلها خلطة سحرية ممكن الشخص يتناولها ويصير موهوب. بعد الموهبة عنا العمل الدؤوب والتمارين المستمرة. والتمرين المستمر إذا ما شكل جزء أساسي من يوميات شخص ما بيقدر إنه يغذي هالموهبة يلي عنده إياها ويطورها. كرمال هيك بنشوف أشخاص كتير عندهم خيال ولكن ما بيقدروا يكتبوا الإيماجينيشن تبعهم بشكل صحيح على الورق، وهيدا الشيء ناتج عن التقصير بالشغل بشكل يومي. من هون بننطلق لنعدد بعض الصفات الأساسية يلي بيتمتع فيها الكاتب والكاتب الناجح. أول صفة الباشن أو الشغف. ممكن تكون الكتابة بالنسبة لنا هي هواية مثل حيالله هواية تانية منمارسها بوقت الفراغ، بينما عند الكاتب المحترف والكاتب الناجح الشغف هو السبب الرئيسي يلي بيميزه عن غيره من الأشخاص يلي بيحبوا الكتابة أو يلي بيهووا الكتابة. وبكل عمل فني بدون استثناء إذا ما كان عنا شغف ما رح نقدر نوصل لمراتب عالية من الاحتراف الفني. والشغف بيترجم عبر تخصيص وقت مقدس لممارسة هيدي الهواية، وبالتالي بتبطل الهواية وبتصير جزء من يومياتنا والتزاماتنا. تاني صفة الحشرية. في كاتب منه حشور، وقد ما الحشرية صفة سيئة بالحياة العامة قد ما هي صفة ضرورية مفروض يتمتع فيها الكاتب، لأنه شغلة الكاتب بالنهاية يسأل أسئلة ويجرب يجاوب عليها، وإذا ما كان عنده هالحشرية ليستخدمها بعمله الفني بتبقى كتاباته تقليدية وحتى سطحية. ثالث صفة الخيال. الكتابة والخيال كلمتين ما فينا نفصلهم عن بعض أبداً. الخيال هو المحرك الأساسي للكتابة الإبداعية. الكتابة بلا خيال هي كتابة صحفية هدفها نشر وقائع حول حادثة معينة
ونقله إلى الجمهور بشكل مباشر دون أي تشويه أو تغيير. بينما الكاتب المبدع إن كان كاتب سيناريو أو كاتب روائي هدفه الأساسي هو نقل الجمهور من الواقع إلى الخيال عبر نشر قصة مستوحاة من الواقع ولكن مضاف عليها الخيال بطريقة فنية إبداعية. بينطلق الكاتب بهيدي الرحلة دايما عبر سؤال يلي هو what if أو ماذا لو، والمفروض إنه يجاوب على هذا السؤال بالقصة يلي عم يكتبها. النقطة الرابعة الانفتاح. الكاتب بيتغذى من العالم يلي عايش فيه، وفي حال انقطع عنه الموهبة تبعه رح بتموت موت بطيء. الانفتاح على الناس والاختلاط معهم صفة أساسية ضروري يتمتع فيها الكاتب ليغذي خياله وإبداعه. المعروف عن الكاتب إنهم أشخاص بيحبوا الوحدة والعزلة، وهيدا الشيء صحيح، بس ما بيعني إنهم أشخاص منطوئين على ذاتهم. بالعكس، الكاتب هو الشخص يلي قادر يشوف أشياء غيره من الناس ما قادرين يشوفوها، إن كان بالأحداث يلي عم تصير حواليه أو بشخصيات الناس يلي عايشين حواليه. وهيدا الشيء بيوصلنا للنقطة الخامسة. الصفة الخامسة العزلة. الوحدة والعزلة هن الملاذ الآمن للكاتب المحترف، لأنه من خلالهم بيأمن السلام والهدوء يلي هو بحاجة له كرمال يكتب. تركيز على الكتابة بيتطلب جو من الراحة والصمت، علما أنه في بعض الكتاب ما بيواجهوا أي مشكلة بالكتابة بالأماكن المكتظة مثل المطاعم أو المقاهي، بس معظم الكتاب بفضلوا تخصيص مكان منعزل وهادئ للكتابة. الصفة السادسة دقة الملاحظة. بيقولوا إنه الشيطان يكمن في التفاصيل، بس الإبداع الفني كمان يكمن في التفاصيل. ودقة الملاحظة هي صفة مشتركة بين كتار من الفنانين والمبدعين، كانوا رسامين، مصورين، كتاب أو غيرهم. اللي بيميز شخصية الكاتب عن غيره هو القدرة يلي عنده إياها إنه يشوف ويلمس أجزاء من قصة معينة أو من حدث معين أو من شخصية معينة غيره من الناس ما قادرين يشوفوها أو ما بيعتبروها مهمة. الكاتب بدقة ملاحظته بيلتقط هالأشياء وبيحولها لقصة، إما برواية أو بفيلم سينما. الصفة السابعة الصبر. كتابة عمل شاق وفيه ستريس كتير، وخصوصي إذا كان الهدف تبعنا أنه نقدر نوصل لأكبر عدد ممكن من الأشخاص. بكتير من الأوقات هذا الشيء بيسبب قلق وتوتر نفسي كتير كبير علينا ككتاب. كرمال هيك التحلي بالصبر هي صفة أساسية ضروري يتمتع فيها الكاتب لحتى ما يغرق بالتوتر النفسي وبالتالي يتأثر عمله أو يوقف كليا. الصفة الثامنة المعرفة. ما فينا نكون كتاب إذا ما كنا بنمتلك معرفة. السعي لامتلاك المعرفة هو عمل يومي ما بيوقف. ما فينا نكتب عن شيء ما بنعرفه، بس بنفس الوقت ما فينا نوقف نبحث عن المعرفة لحتى نضل نقدر نكتب اشياء جديدة. كرمال هيك المطالعة والقراءة بيشكلوا جزء أساسي من يوميات أي كاتب. حب الاكتشاف والمغامرة صفة أساسية بيتمتعوا فيها معظم الكتاب، لأنه من خلالها بيستخرجوا قصص كتير لأفلامهم أو رواياتهم.
الصفة التاسعة التواضع. صفة من المفروض كل الناس تتمتع فيها، بس للأسف هيدا الشيء منه صحيح. أما بالنسبة للكاتب فالتواضع بيساعده يوصل للناس بشكل أسرع وأسهل، إن كان بهدف البحث عن المعلومات أو بهدف الشهرة. الصفة العاشرة الكتابة. مثل ما ذكرت بالبداية، الكتابة بشكل يومي بتساعد على تغذية الموهبة وتطويرها. والكاتب المحترف هو الشخص يلي يومه بيبقى ناقص في حال ما كتب حتى لو صفحة واحدة، لأنه ما فينا نطلق صفة كاتب على أي شخص ما عنده أعمال نشرت بكتاب أو أعمال نشرت بالسينما أو تلفزيون. بالنهاية ما في شخص معين أو كرايتيريا معينة بتقدر تحكم إذا هذا الشخص كاتب أو لا. بغض النظر عن الذوق العام والخاص، بيكفي إنه الشخص ينشر كتاب أو يكتب سيناريو واحد لحتى يستاهل صفة الكاتب. بس أكيد صفة الكاتب الناجح بحاجة لأكثر من هيك بكتير لحتى نقدر نستاهلها. أكثر عن هذا الموضوع بفيديو تاني، ما تنسوا تعملوا سبسكرايب، تتركوا تعليق إذا عندكم أي سؤال، وأنا بشوفكم قريبا. من هلأ لوقتها stay safe. باي.